Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons apprendre ensemble les sons des Français. النهارده بإذن الله هنشوف ايه هي الأصوات في اللغة الفرنسية. قبل كده عملنا فيديو بخصوص les lettres أو l'alphabet français، وهسيبه إن شاء الله في الديسكريبشن الرابط بتاع الفيديو ده. النهارده هنعرف ايه هي le son du français، يعني الأصوات بتاعت اللغة الفرنسية، وهنشوف ايه هي تقسيمة الأصوات في اللغة الفرنسية، وهنعرف ازاي ننطقها وازاي كمان نكتب الأصوات دي. زي ما قلنا الألفابي فرنسي مقسمة ما بين فويال وكونسون، كذلك برضو لي سون دو فرنسي الأصوات في اللغة الفرنسية مقسمة لثلاث أقسام: فويال وكونسون وسيمي فويال سيمي كونسون، ثلاث أقسام. طيب، أول شق بيتكلم على الفويال. الفويال مقسمة لأورال ونازال. يعني إيه أورال؟ يعني إيه نازال؟ أورال يعني إيه الصوت اللي أنا بنطقه بيطلع من الفم، زي ما أقول لما أقول إي. تمام. طب إيه النازال؟ النازال بيبقى جزء من الصوت طالع من الأنف، c'est-à-dire le son qui vient du nez، الأصوات اللي هي بتيجي من الأنف. طبعا بعد كده الكونسون هنتعرف عليها في فيديو تاني، والسيمي فويال والسيمي كونسون هنتعرف عليها برضو في فيديو تاني إن شاء الله. أما هنا هنتكلم عن لي فويال نازال. لي فويال نازال. قبل ما أبدأ في الفويال نازال أنا عندي سؤال عايز أقول: Il y a combien de voyelles nasales en français? Il y a combien de voyelles nasales en français؟ عدد الفويال نازال قد إيه؟ يعني الأصوات اللي هي الفويال نازال قد إيه في اللغة الفرنسية؟ La réponse الإجابة هتكون bien sûr il y a 4 voyelles nasales en français. أنا عندي 4 فويال نازال، 4 أصوات متحركين أنفيين en français في اللغة الفرنسية. طب تيجي نشوفهم هما ايه؟ نشوف هما ايه الكاتر فويال نازال. اول صوت عندي هركز بقى شوية في النطق شوية بتاع الايه الاصوات دي. اول صوت عندي لازم اركز في نطقه اللي هو ان ان ان. تمام، ده اول صوت. تاني صوت ان ان. تالت صوت اون. في اتونسيون، خلي بالك من الفرق في النطق. اون لما اقول par exemple bon، لما اقول فيرب عليه مثلا في الجمع مع الاي او ال بقول ايه؟ فون. ils vont. ça va. طيب، اخر صوت عندي واللي هو ان ان ان، اللي هو قريب من اول صوت، يعني في النطق بتاعه هيكون قريب من اول صوت. ça va. يبقى هقول تاني الكاتر فويال نازال نطقهم تاني. بقول ان ان اون ان. ça va. ده les 4 voyelles nasales. نبدأ بأول صوت عندي. Comment ça se prononce et comment ça s'écrit. La prononciation احنا اتعرضنا ليه قبل كده وهقوله كمان مرة. يبقى نطق الصوت ده بقول عليه ايه؟ ان ان. ça va. ده خاص بالايه؟ بالنطق. طيب comment ça s'écrit؟ ça s'écrit comment؟ بيتكتب ازاي بقى الصوت ده؟ او لما اشوف ايه يبقى لازم انطق الصوت ده؟ هنشوف. اول حاجة عندي لما اشوف عندي اي ان او اي ام، يبقى اي ان اي ام. على سبيل المثال مثلا لما اقول ايه؟ 20 20. incroyable incroyable. impossible un. ça va. impossible. لاحظت انا كده هنا ايه؟ الاي ان والاي ام في ايه؟ في 20 incroyable، والاي ام في ايه؟ impossible impossible. صح؟ ما بقولش ام، لا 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 لا، بقول ان. يبقى ده نطق الايه؟ الصوت ده. يبقى اول جزئيه كده
اللي هي الاي ان والاي ام. اول ما اشوفهم هعرف على طول ان دول ايه نطقهم بس طبعا بشروط، وهقول الشروط دي في الاخر. طيب تاني جزئية الا اي ان، اي ان، وكمان اي ام. سواء على سبيل المثال لما اقول ما، ما اللي هي اليد. بان، بان. سواء لما اقول فان، فان. لما اقول جي فان انا جعان، يبقى الفان اللي هو الجوع. فان. سواء شفت، خدت بالي من النطق. الا اي ام والا اي ان بتتنطق ايه؟ سواء. طيب بعد كده كمان برضو لما اشوف جريك ان وجريك ام، جريك ان وجريك ام بيتنطقوا ايه؟ طبعا بالشروط اللي هقولها في الاخر. طيب زي ايه لما اقول مثلا سانتاجم، سانتاجم. سامباتيك، سامباتيك. سانتاجم اللي هو ركن مثلا، وسامباتيك اللي هو الايه يعني سامباتيك حاجة لطيفة كده يعني سامباتيك. طيب يجي بعد كده كمان الاو اي ان بتتنطق ايه؟ الاو اي ان زي على سبيل المثال لما اقول ايه؟ بلان، مليء. بلان، بلان. صبا. طيب اضيف عليهم كمان اخر حرفين اللي هم دول اللي هو ايه؟ او ان. الاو ان مثلا زي في كلمة اكزامان، هنا زي اكسبسيون كده، ده ايه؟ استثناء. فبقول ايه؟ اكزامان، اكزامان. طيب وبتيجي كمان في ايه؟ في بعض الصفات اللي هي بتيجي من الجنسية. لما اقول مثلا ايجيبسيان، الصفات اللي هي المذكر طبعا، ايجيبسيان، ايطاليان، ايطالي، برازيليان، برازيلي، اوتريشيان اللي هو جاي من النمسا، اللي هو ايه؟ نمساوي يعني، شخص ايه؟ نمساوي. صباح. هعيد تاني، بقول ايجيبسيان، ايطاليان، برازيليان، اوتريشيان. صباح. يبقى كده عرفنا ايه الجرافي او الاشكال او الكوبل اللي بتيجي مع الصوت عرفناهم. عيدهم تاني: اي ان اي ام، اي ان اي ام، جريك ان جريك ام، او اي ان او ان. سبا. تاني صوت عندي اللي هيكون نطقه ازاي؟ هنقول نطقه بنقول عليه اه، طب سا سيكري كومان؟ بيتكتب ازاي؟ بيتكتب مع الاشكال اللي هقولها دي. اول شكل عندي اللي هو ان و ام، يبقى ان ام. زي لما اقول ايه؟ بلان. شفت انا قلت ايه؟ بلان، بلان. لما اقول جران، بلان اللي هي خطة يعني، و جران اللي هو الادجكتيف يعني حاجة كبيرة ضخمة يعني. جران. طب لما اقول ايه كمان؟ امبولانس، امبولانس. لما اقول كمان لامب، لامب. طيب ده اول شكل. تاني شكل بيجي برضه معاه اللي هو او ان والاو ام، او ان والاو ام. اول ما اشوفهم هنطقهم ايه؟ سبا. زي المثال اللي هنقوله ده لانتمان، لانتمان. سبا. زي ما اقول فيرب مثلا ايه؟ لانتمان طبعا اللي هو الادفيرب اللي هو ايه؟ ببطء يعني. طيب بانسي، بانسي، يفكر او يعتقد. لما اقول مثلا اللي بعد كده بقول ايه؟ تامبيت، تامبيت. فبقى العاصفة. واخر كلمة عندي اللي هو ايه؟ تان، تان اللي هو ايه؟ وقت. تان. صبا. ده كده بخصوص الصوت ده. يبقى نطقه والجرافي اللي بتيجي معاه، الاشكال اللي بتيجي معاه ان ام، او ان او ام. صبا. نشوف بعد كده. هنا طبعا الصوت التالت بتاعنا، واللي هنشوف نطقه ازاي وكمان بيتكتب ازاي. نطقه
زي ما قلنا اللي هو اون اون. طيب بيتكتب ازاي؟ الجرافي اللي بتيجي معاه ايه؟ هنقولها او ان او ام او ان او ام. طب الاو ان زي ايه؟ لما اقول مثلا ايه، زي الادجكتيف لما اقول بون. شفت النطق بقى هنا؟ اون بون. طيب لما اقول بون بون اللي هو ايه؟ جسر. لما اقول رون رون. لما اقول سون سون. سوا دي adjective possessive اللي هي سون اللي هي بتيجي مع الإيل. سون. سوا خدت بالي من النوت؟ اون بون بون رون سون. سوا. طيب ده أول شكل. تاني شكل عندي اللي هو إيه؟ او ام. زي ما أقول فيرب tomber tomber يقع ويسقط. لما أقول إيه؟ ombre ombre. سوا. لما أقول إيه؟ sombre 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 اللي هو ايه؟ الشيء اللي هو الايه يعني ايه؟ اللي فيه ظلمة يعني. sombre sombre. والامبر اللي هو الظل ombre. صح؟ يبقى ارجع تاني للصوت ده، بقول نطقه اون. طبعا الشفتين بتكون ايه؟ مدورة كده. الشفتين بتكون مدورة، فبقول ايه؟ اون وممدودين لقدام. سافا. زي لما اقول بون، زي ما اقول رون، زي لما اقول سون، زي ما اقول اومبر، زي ما اقول سومبر. سافا سي كلير. نشوف اخر صوت معانا، وهو الصوت الاخير اللي هو نطق بيكون ازاي وبيتكتب ازاي. لما اقول النطق بتاعه بقول ايه؟ ان ان. هتحس ان هو ميال اول صوت اللي هو بقول ان، وده ان ان. سافا. طيب بيتكتب ازاي؟ ايه الجرافي اللي بتيجي مع الصوت ده؟ او لما اشوفها هقول لا هي دي الصوت ده. لما اقول يو ان اول شكل يو ان. لما اقول لوندي لوندي. سافا. لما اقول نيميرو ان، لما اقول رقم واحد لوندي طبعا هو يوم الاثنين. طيب لما اقول نيميرو ان نيميرو ان اللي هو رقم واحد. سوا. طيب تاني جرافي، تاني شكل عندي بشوفه لازم انطق الصوت ده اللي هو يو ام. لما اقول زي كلمة ايه؟ بارفان فان. سوا. يبقى عرفت نطق الصوت ده اللي هو ان، والجرافي اللي بتيجي معاه اليو ان واليو ام. سوا. يبقى انا كده عرفت النهارده لي 4 فويال نزل. سوا. اجي بقى هنا على طبعا تطبيق النزال. امتى بطبق النزال وامتى بحذف النزال؟ النزال تطبيقه ليه قاعدتين. اول حاجه ان الجرافي اللي انا قلتها دي كلها مع الاصوات دي ما يجيش بعدها متحرك. تمام؟ يعني مثلا الشكل اللي قدامي ده اللي هو يو ان دي، اليو ان دي لو جه بعدها حرف متحرك على طول بنحذف الايه؟ النزال. سبعة. وكمان ايه؟ لو اخر حرف ده اللي هو الان او الام ده اتكرر تاني، يعني لو نضاعف الحرف ده اللي هو الان او الام ده بنحذف النزل. وهنشوف مثال للكلام ده. هنا في التابلو ده هقدر اميز امتى اطبق النزل وامتى احذف النزل. سبا. طيب عندي هنا دو كولون، عمودين، في عمود على اليمين وفي عمود على الشمال. العمود اللي على الشمال ده طبعا فيه ايه؟ تطبيق النزل. سبا. واللي على اليمين ده طبعا ما فيهوش نزل، يعني نون سوبريم الايه؟ النزل، بنحذف الايه؟ النزل. طب نشوف كده اللي على الشمال بيقول ايه؟ ان. على اليمين بيقول ايه؟ اوني. طب قلت اوني ليه؟ عشان في عندي اي اللي هي الحرف الايه؟ المتحرك. سافا. طيب لما اقول هنا بون نزل. طب لما اقول في العمود الثاني بون، حذفت النزل ليه؟ علشان في الان ضعفت بون. لما اقول ايطاليان نزل، ايطاليان
حذفت النزال لان في ان برضو ضعفت. لما اقول ايه شيان نزال، لما اقول شيان سبا فضعفت الان، فهنا حذفت ايه النزال. عرفت امتى اطبق النزال وامتى احذف النزال؟ يبقى تطبيق النزال ليه حالتين: لما يكون عندي الجرافي اللي انا قلتها ما يكونش وراها متحرك، و اخر حرف ايه ما يتضاعفش، في الحالة دي بطبق النزال مفيش مشكلة. هنشوف بقى الاكزرسيس ده كده. حضرتك هتسمع مني الكلمة وهتحدد الصوت بقى، يعني الصوت اللي حضرتك سمعته هتقول هو اي صوت من الكاتر فويال نزل. نبدأ بأول كلمة، بقول ايه تون تون. viens viens. Garçon garçon. Synthèse synthèse. Brun brun. Quand quand. Main main. نشوف الريبونس بتاعت حضراتكم. طيب أول كلمة ton، أكيد le son on زي ما احنا شايفين كده. viens هيكون le son un زي ما هو قدامكم. garçon أكيد le son on. synthèse أكيد برضو le son un. brun le son un. quand أكيد le son en زي ما هو موجود. طيب آخر كلمة عندي main le son un. سبعة. وبكده نكون انتهينا من درس النهاردة، وهو كان درس مهم جدا جدا في مرحلة النطق. لأي واحد بادئ لازم يعرف ينطق الفويال نزل. أتمنى يا رب يكون درس النهاردة نال إعجابكم، وانتظرونا إن شاء الله في بقية الفيديوهات بتاعتنا الخاصة بليسون دو فرانسي. النهاردة خدنا الفويال، وخدنا من الفويال خدنا الفويال نزل، هيبقى عندنا فويال اورال، وبعد كده الكونسون والسيمي فويال والسيمي كونسون. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.